فيكم. اليوم راح نعمل مفاجأة لسيرين، بما انه بدأت المدرسة عشان تتنشر وتصير تداوم على المدرسة وهي مبسوطة، صح يا ليلي؟ ايه. وهلا نحن وين جينا؟ ألعاب الحسين. وهلا يلا تعالوا معنا نشتري لها لعبة لسيرين. هون بس هدول الخيام. عندك هاي وهاي الباص وهاي وهاي وهاي. ايش تختاروا؟ وهاي. ما بتحب سيرين في تبعيت Frozen. هلا انتم بدكم هدول؟ هي هي والله والله انا شوفي انا هي عجبتني صراحة لليلي. حق 149 والله حلوة رخيصة. ايه في كرة. ماما تحبي هاي، تحبي هاي. تحبي هاي؟ تحبي هاي؟ هاي انا بركب لك اياها. okay نجيب هاي. ايوه يا شيخ حسيت المطبخ احلى. بس لا شوفي اسمعي. المطبخ؟ ماما شفتي سكوتر drift الصغير؟ جيبوا واحد لسيرين اليوم سواتها كثير عجبها. انا عجبتني هلا، خلينا ناخذ هاي. هلا جيبي هاي وانا بورجيك سكوتر ال drift العادي سيرين. شوفي رواد خليني اخذ هاي وبعدين بجيب بابا، لانه المطبخ بده يعني حدا يشيله ماما كثير صعب. يا ماما ليك ليه ما بتيجي معك؟ انا بدي العب فيه يعني ما ها تعالي نشوف المطبخ. جيبوا ليلي. ليلي اختفت. ماما شوفي تعالي شوفي شوفي السيارة. ايش ماما؟ ارجع baby. ما حدا نفسه يرجع baby غير انا. هذا المطبخ صح؟ والله يا اخي حلو بضوي خشب. شوفي هيك هذا كثير كبير، يعني بحطوا فيه كثير اشياء فواكه وهيك. انا شايفه الحماس عندك ألف انت. ايوه بصير انا بلعبهم بس هيك ياهن. بتقعدي انت وبابا بتروقي. صدمة صدمة لارين، صدمة لارين. بتقعدي انت وبابا بتروقي يعني لمصلحتك لمصلحتك. لمصلحتك. ايش نقرر؟ مطبخ. مطبخ. مطبخ صغر. نجيب هاي. ايوه يا شيخ حسيت المطبخ احلى. بس لا شوفي اسمعي. ماما شفتي سكوتر drift؟ المطبخ؟ هذا اخر حبه. هاي اعمل لك اخر حبه. لا هذا هذا فعلا. خلاص جيب جيب هذا. ايوه. حياتي وانا صغيرة وشيئين نزلوا لها لبس، بعدين راح اجيب منها لسيرين. يا اخي شو كثير cute، حتى غير الوان بشرة والعيون واللبس طلع طلع cute. okay ايش لسه بدنا ناخذ لها لسيرين؟ ما شاء الله المحل كبير كتير اصلا. بتوه ايش بدك تنقي؟ انت جبت لك منها اختصاصك هدول. شوف وين جابني، دبابات سيارات. اوف اوف. صح في زي هيك بس هي نسخه ماما. ماما والله عندهم سيارة الزهري ماما. بعرف والله بعرف. شوفي فيك تجيبي لها ايه لا لا يعني شوفي فيك تجيبي وين السكوتر هذا ال crazy drift. روح ارجع ارجع. بس حاولنا نص اليوم بدنا هيك العاب. يوي هذا سلايم بدي اياه بدي اياه، بس طبعا لازم سيرين يعني شو السلايم بسرعة بيلعب بشعره. تبدلي بالعمر يعني انت تصير كبير وانا اصير صغيرة. ال pink طبعا بابا مليونير يعني بقدر اجيب لك هلا، بس بأشر. wow wow oh my God كثير كبير يا اخي. بدي هاي Frozen، بدي هدول كانهم Shopkins، هدول وهدول يا اخي بدي اياهم كلهم cute. شوفوا هدول كلي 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 اخ cute. سبايدر مان، هاي سبايدر مان. ياي little pony. oh my gosh طفولتي طفولتي طفولتي. لا ريان شنو شيء بيتحرك؟ جبت عصير لليلي لأن نقيت عليه. طبعا طلب اوامر اوامر اوامر، انت بس اطلبي واشري يعني اطلبي او اشري. طبعا هلا عم ندور لها واحد حلو. وين الحلو؟ هذا ال pink. يلا جيبيه، حطيه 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 حطيه. لك انا بشيله، انت حطيه بس، حطيه مثل العالم. يلا حطيه حطيه بالكرتوني، حطي هذا بالكرتوني هيك. ايوه ايوه خلاص يلا بكير. okay شوفوا يا اخي كان بيقول مطبخ طفولي، محل طفولي يا اخي الصراحة. بدي ارجع baby. هيك اشترينا للأسيل من ألعاب الحسين. يلا رورو لنشوف هلا، انطرونا لنشوف مفاجأتنا لسيلين. بقيان هذا البيت. يلا هاي ريان طلع نفاجئ سيلين بالهدايا، صح يا ليلي؟ هاي بابا شايل للمطبخ. يلا جايبين لك مفاجأة حلوة. اهلا. هلا شوفي. تفضلنا، تعي تفضلي انت. حلو؟ تعي شوف، تعي شوفي، تعي. ديري ديري شوفي. ماما ما لقينا زهرة. حلو؟ شوفي الألعاب. Okay guys، هيك بنكون خلصنا هذا الفيديو. لا تنسوا تعملوا like، share، subscribe، و bye.